ازيكم يا حبايب قلب، عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير. النهارده هعمل معاكم زي ما انتم شايفين كده الشيش طاووق بطريقه سهله وبسيطه. شايفين جماله وحلاوته عامله ازاي؟ اتمنى ان انتم تجربوه بطريقتي. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس. شايفين بقى، شايفينه عامل ازاي؟ اتمنى تجربوه بطريقتي. يلا بينا ندخل على الطريقه والمقادير. عملت بقى سندوتش زي ما انتم شايفين. هحتاج زي ما انتم شايفين كده كيلو صدور فراخ مغسول كويس، شايفينه بقى جميل. هحتاج بقى 3 معالق ليمون، عصير ليمون، علبة زبادي، 3 معالق زيت زيتون او اي زيت متوفر عندك نباتي. هحتاج معلقة توم مهروس. هحتاج في البهارات بتاعتي بقى توم باودر، بصل باودر، قرفة، كزبرة، بابريكا، ربع معلقة بيكنج باودر، رشة بسيطة ملح، رشة بسيطة فلفل اسمر، خلطة الشيش طاووق المعروفة بقى. نركن بقى مكوناتنا كده على جنب، ونبدأ ان احنا ايه نقطع بقى ايه صدور الفراخ زي ما احنا حابين، التقطيعة اللي انتوا حابينها طبعا. بقطعها كده مكعبات زي ما انتوا شايفين. شايفين بقى، او زي ما انتوا شايفين انا قطعت كل الكميه. التقطيع زي ما انا قلت لكم على حسب ما انتوا حابين. تمام، نركنه بقى كده على جنب، ويلا بينا نجيب بوله نعمل التتبيله بتاعتنا. هنزل ايه بقى زي ما انا قلت لكم بالثوم المهروس، علبه الزبادي، علبه الزبادي كده. علبه الزبادي دي معلقتين يعتبر، يعني معلقتين زبادي. عصير الليمون، زيت الزيتون، انزل بقى بالبهارات بتاعتي كلها. خلطة الشيش، بصي يا حبايب قلبي اختياري بقى، ننزل بمعلقه كبيره كاتشب، دي حاجه ترجع لكم انتوا، ده اختياري. زي ما انتم شايفين كده. انا هنزل بصدور الفراخ بتاعتي. ندخل بقى التتبيله كلها. ونسيبها بقى ساعة 3 ساعات، ممكن يا حبذا بقى ايه لو سبتيها ليلة كاملة. زي ما انتم شايفين كده هبدأ ان انا اغطي عليها بالاسترتش بتاعي. واسيبها بقى
اهو. هحطها في التلاجة بقى. عندي بقى خضار مشكل، فلفل الوان، بصل، فلفل اخضر. هبدا ان انا اتبله بقى كده بملح، بس زي ما انتم شايفين كده، رشه فلفل اسمر. هجيب صينيه بقى زي ما انتم شايفين كده، هنزل بقى ايه العيدان الشيش بتاعتي كده فيها زي ما انتم شايفين. هنزل عليها بميه سخنه كده، عايزه بس انقعها قبل ما نسيخ بس. بصوا بقى، بعد ما عدى الوقت اللي انا حابه اسيح، حطيت الصينيه زي ما انتم شايفين فيها قصدير، وهبدا ان انا ايه اجيب الشوك بتاعي كده زي ما انتم شايفين. السيخ على حسب ما انتوا حابين، انا بحب بقى احطها كده بالطول كده زي ما انتوا شايفين كده. بحب احط 2 على حسب ما انت حابه. بصلايه، فلفل، اي نوع فلفل حابينه كده انتوا شايفين، احمر برضو. التسييخه اللي انتوا حابينها اعملوها كده. شايفين، نحط هنا كده. شايفين بقى زي ما شايفين كده القصدير. شايفين بقى شكل السيخ عامل ازاي. اهو. هعمل معاك واحد تاني. لازم تحط السيخ كده بالطول، قطعة الفراخ بالطول زي ما انتم شايفين. فلفل، مش عايز تعملي فلفل خالص او اي خضار، اعمل لكم واحد برضو من غير خضار. هعمل بس واحد من غير خضار خالص. شايفين بقى. او كده بقى زي ما انتم شايفين، هدخلها الفرن بقى على درجة حرارة 180. انا مسخنة الفرن من تحت ومن فوق زي ما انتم شايفين كده. هخرجها لكم بقى بعد ما تستوي. زي ما انتم شايفين اهو، انا بدأت ان انا اخرجه من الفرن. شايفين بقى جمال السيخ عامل ازاي. اتمنى ان انتوا تجربوه بطريقتي. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس. شايفين بقى. دمتم في رعاية الله وامنه، واستنوني فيديو جديد. هبدأ اعمل معاكم سندوتش كده زي ما انتم شايفين. شايفين بقى.
شايفين بقى